السلام عليكم. عليك السلام. هاي الصينية كانت. هذا صينية سوي دليميه بالطريقة خاص مال احنا بالتمن وادي. مال. تمن مال وادي مال احنا. اها، ما شاء الله. ما شاء الله. واحد يعزل من واحد. الله ضحك. أكبر. الله اكبر. يا ها. حبيبي، بالبداية اكو جماعه التمن كردي. اي، اكو جماعة يقولون إيه. هذا شلون واحد واحد يوقف؟ ايه. يا عود، هذا وسطه. اها، وبعد شعرية يخلي فوقها. حلو. المرة مرة يخلي بعزل، ما يخلي فوقها. اكو ناس ما يحب مرة يخلي فوقها، بعزل يخلي زين. خلي بس مي لحم. بس ماي لحم، هم شي ماي لحم، ماي مال لحم، هو لحم fresh عراقي مال نوزاد قصاب، معروف بالسليمانيه، كل سليمانيه يقول نوزاد قصاب كله يعرفون. ما شاء الله. زين، ها هلقوم، ما شاء الله، هذا هلقوم هلقوم. ما شاء الله. هذا نفر واحد ضحك هلقوم. والجميع مرق وترتيباته. كله ب 9000. 9000. ايه، ضحك، شوف مرقان ماله، هذا شجر. شجر. وهذا يابسة. يابسه. ولبلبي. اليوم ماكو تبسي كاكا؟ لا والله، اليوم تبسي ما اكو تبسي، تدري ما شنو؟ مال فوق دجاج. مال فوق دجاج. ضحك. حلو. ما شاء الله، هذا ما هذا شو اسمه، دكان مال فواكه، شو تريد موجود. ليش هذا كاكا؟ هذا 9000 عمو، كله 9000، خبز وخبز وماي، نعم. سوي لنا واحد شغله. بعيني، خبز وماي وزلاطه 9000. سوي لنا. احنا بخدمة مأكولات محمد صنقاوي، سليماني، شارع سالم، ستوديو جراند مقابل احنا. بالوقت احنا موجود ستوديو جراند قاع صافي، يعني مو هذا بناية وهنا. لهاي السبب هو. ايه، هذا السبب هو مقابل احنا. احنا بخدمك. عاشت ايدك حبيبي. ويدك. اها. باكستاني خليها قوزي، هذا قوزي fresh حي، كلش حي، مال نوزات. مال نوزاد. اي، هذا قوزي مال نوزات. نوزاد القصاب. نوزاد القصاب، ضحك، ما شاء الله، بعيني بعيني. اها، هذا يابسة. موجود مرق. يابسة موجود، soup دجاج، soup لحم، لبلبي وشجر موجود، يوم شجر، يوم بانيه، يوم تبسي، ترتيبات. تبسي اليوم؟ لا والله، اليوم ماكو، ان شاء الله بعد غير يوم، احنا بخدمكم. هذا دائما موجود. دائما موجود ان شاء الله وراء هذا، ان شاء الله دائما موجود وراء هذا. وعندنا شو اسمه سويناه دجاج مال الفرن. هذا الخلطة جديد. مال احنا، ايه. شوف.